أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان إن الدين عند الله الإسلام الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة تكون للنجاة وسيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله لا نظير له ولا وزير له ولا مثل له ولا مثيل له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وعلى سائر علماء أمته وعلى عباد الله الصالحين والحاضرين لا سيما إمامنا أعظم أبا حنيفة أما بعد فيا أيها الناس اعلموا أن الدنيا فانية كل نفس ذائقة الموت الدنيا فانية وحاصلها فوت وآخرها موت تحفة المؤمن الموت اللهم إنا على غمرات الموت الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا ابن آدم إن قال الله تبارك وتعالى يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلكم تذكرون إذا أنت لم تلبس ثيابا من التقى إذا أنت لم تلبس ثيابا من التقى أريد إن وارى القميص قميصا فلذلك علينا لباس التقوى اللهم وفق لنا لما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله
أكبر الله أكبر ولله الحمد يا ابن آدم لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تنافسوا ولا تناجشوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا وكونوا عباد الله إخوانا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا ابن آدم إياكم والحسد إياكم والحسد إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار والحطب قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد إياكم الحسد فإن الحسد يأكل الحسنات ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا ابن آدم اعلم أن الدنيا فانية حاصلها فوت وآخرها موت. يقول آدم صفي الله عليه السلام يوم القيامة رب نفسي. أيضا يقولون كل الأنبياء عليهم السلام يوم القيامة رب نفسي إلا سيد المرسلين شفيع المذنبين رحمة للعالمين يقول رب أمتي رب أمتي. ويقول الله جل جلاله ارفع راسك يا محمد إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المجالس بالأمانة إلا ثلاثة مجالس سفك دم حرام سفك دم حرام سفك دم حرام. قال النبي صلى الله عليه وسلم سفك دم حرام أو فرج حرام أو اقتطاع مال بغير حق كلهم حرام حرام فاجتنبوا. قال النبي صلى الله عليه وسلم المجالس بالأمانة إلا ثلاثة مجالس سفك دم حرام سفك دم حرام أو فرج حرام أو اقتطاع مال بغير حق. اللهم إنا نعوذ بك من هذه الأعمال آمين. يا ابن آدم أكرموا العلماء أكرموا العلماء فإن العلماء ورثة الأنبياء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي. من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي. الصحابة كلهم عدول أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. آيات الإيمان حب الأنصار وآية النفاق بغض الأنصار. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك آمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم احفظنا واحفظ ديارنا بنغلاديش. اللهم احفظنا واحفظ حكام بنغلاديش. اللهم احفظنا وزير اعظم طارق بن شهيد زياد. اللهم احفظ حكام سلهد. اللهم تقبل منا قبولا حسنا وانصرنا وانصرهم. اللهم تقبل دعانا واغفر لنا واغفر لوالدينا واغفر ولوالدينا
لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم احفظنا ديار سائر المسلمين. اللهم دمر ديار المشركين. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم خرب بلادهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. آمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. إني أعتذر إليكم فإني إذا جئت إلى الميدان في هذه العمل تكليف ظاهر، فلذا استعفوا وأنتم تظهرون اليسار. جزاكم الله تعالى. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. جزاكم الله تعالى جزاء موفورا جزيلا كثيرا طيبا فيه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم ارض عن العشرة المبشرة. اللهم اغفر للعباس وبلده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم من بعدي ضربا. من أحبهم فبحب أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.